غنبليك شوية هاني جاي. السلام عليكم ورحمة الله. اليوم معنا سوناتا، طبعا موضوع مهم جدا لهلبة من الناس، اللي هي الحرارة اللي تصير في السيارة وما هيش معروفة شني، لا بومبة المية غير و شنو اسمه الراداتوري، كل ما يخطر في بالك تغير. فالتشيبول حتى هي ما فيهاش مشكلة. فهنا شنو لقينا؟ خشينا على البيانات الحية، لقيت القراءة نتاع زيت حرارة تشيبولة الزيت. باهي، شنو عطيتني؟ عطيتني ناقص او سالب 39، يعني هنا درجة تجمد. فهنا العقل الالكتروني بتاع السيارة وال box بتاع السيارة بدا يشبح بنا فيه درجة تجمد هنا، ولازم ان السيارة تسخن بحيث ان هي تتعدل درجة الحرارة متاعها وتكون كويسة. فبإذن الله تعالى مشكلة السيارة في تشيبولة الزيت تتغير بإذن الله تعالى وتمشي أمورها تمام. نقول لكم يصلي يربح، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.